السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما في هاد لي بومب هنا عندنا دو كوندنساتور ستار كاباسيتر ران ستار كاباسيتر ستار يعني بداية هاد التشغيل هي ستار لهاد المكتف. وهنا الران كاباسيتر يعني الران يعني جري يعني تشغيل هاد الكاباسيتور كاباسيتور يعني مكتف كوندنساتور. نبداو هنا هادو لي دومينو يسمى لي بورني التغذية 220 فولت. فاز غيدخل الريد يعني الأحمر ويجي من هنا يمشي ام سي بي يعني سيركوي بريكر. ومن هنا غيمشي لهاد الرجل ديال الأمبيرامتر. ومن هنا غيمشي لهاد باتش بوست بوطون يعني بوطون بوسوار. ومن هنا غيمشي لهاد الرجل ديال هاد الفولت ماتر يعني. ومن هنا غيخرج واحد الخيط من هاد الرجل ديال الامبيرامتر غيجي ويمشي لاش الار مع الار. وهذا الرجل وهذا الخيط هذا غيخرج خيط اخر عاوتاني غيمشي باش بوطون ستار يعني ديال التشغيل. ومن هنا غيمشي الرجل ديال الكوندنساتور والرجل الاخرى ديال الكوندنساتور غتجي لهاد هاد الار مع الار يعني. ها انت في النوتر غيجي غيدخل هنايا بلاو غيخرج من هنايا غيمشي بي شتي. ها النوتر دخل هنا لهذا الدومينو وجا من هنا غيمشي لهذا بي وغيخرج خيط من إيكغيغر مع إيكغيغر هاي غيمشي لهاد الرجل ديال الكوندنساتور ران كاباسيتور. ومن هنا غيمشي ستار كاباسيتور يعني بداية التشغيل. غنعاود عاوتاني قلنا عندنا هنا الأمبيرامتر ياك هاهي الأمبيرامتر. وعندنا هنا الفولت ماتر هاهي شتيها الفولت ماتر. وهنا عندنا مكتف ستار كاباسيتور الرانون كاباسيتور يعني ستار بداية التشغيل. ستار هي بداية وكاباسيتور مكتف. وهنا الرانون يعني جاي من الران جري يعني تشغيل كاباسيتور يعني هذا المكتف هذا. نبداو بالفاز هو الاول. الفاز غيجي هنا ال غيخرج من هنا الريد هو احمر يمشي سي بي ام سي بي يعني هذا ديجاكتور غيجي لهذا الرجل ديال الامبيرامتر. ومن هنا غيجي باس بوطون يعني بوطون باس بوطون بوسوار. ومن هنا لهذا البوطون غيجي لهذا الرجل هادي ديال الفولت ماتر. غيخرج خيط عاوتاني من هنايا من هذا الرجل ديال الامبيرامتر غيجي غيمشي فين لعند هاد الار مع هاد الار هاهو شتيه خيط. ورجل اخرى وخيط اخر غيخرج من هنايا غيمشي باتش بوطون ستار باتش بوطون ستار غيمشي لهاد الرجل ديال ستار كاباسيتور شتيها يعني هذا زيد التشغيل. من هنايا غيخرج خيط من هاد الرجل هادي ديال الكوندنساتور غيمشي لاش الار هانت يعني الار جات لهاد الرجل ديال الكوندنساتور وجات من هنا لهاد الرجل ديال هاد الامبيرامتر. ومن هنا خرج خيط مشى سميتها باتش بوطون ستار يعني زيت التشغيل ومشى لهاد الرجل ديال رانن كاباسيتور يعني هاد المكتف. من هنايا غيخرج النوتر غيدخل بلاو يخرج من هنايا غيجي البي يعني مع بي. ومن هنا غيجي هاد الرجل ديال الفولت ماتر الفولت ماتر شتا الفولت ماتر. قلنا النوتر غيجي من هنا بلا ويدخل غيمشي للبي هانت هنايا. من بي غيمشي لهاد الرجل ديال الفولت ماتر. والايكغيغر غيجي الخيط ديالها هو هذا ديال هاد الكوندنساتور الرجل ديال الكوندنساتور الاولى والثانيه شتيها هما دابا.
ودابا نقرب هاد الشي. هذا هي الامبيرمتر. الفاز اللي هو هذا هو يدخل هنايا ويخرج من هنا. ها الفاز غيجي يمشي للديجيكتور، من الديجيكتور لهاد الرجل ديال الامبيرمتر، من هاد الرجل ديال الامبيرمتر غيمشي بوطون بوسوار هنايا، من بوطون بوسوار غيمشي لهاد الرجل ديال الفولتمتر. من هنايا غيخرج واحد الخيط من هاد الرجل اللي غيمشي مع الار. شتيها ها الار، شتيها ها الار جات ومشات لهنايا. من هنا غيخرج خيط غيمشي باش بوطون ستار، من ستار لهاد الرجل ديال المكتف. ستار كاباسيتور يعني بداية المكتف، بداية تشغيل المكتف. من هنايا عاوتاني غيخرج خيط هنا ولاشي. من هنا عاوتاني خيط غيجي وغيمشي لهاد الرجل هادي ديال الكاباسيتور ديال الران كاباسيتور، غيمشي لهاد مع هاد الار، غيمشي للار يعني الار. مشات خيط غيمشي لهاد الرجل هادي ديال سميتها، وغيجي خيط من هنايا من هاد البلاصة هادي غيمشي للرجل ديال المكتف. من هنا غيخرج خيط عاوتاني من الرجل غيمشي لباتش بوطون ستار، من باتش بوطون ستار لهاد الرجل ديال ستار كاباسيتور. هنايا عاوتاني النوتر غيجي من هنا، غيدخل هنايا غيجي غيمشي مع الار مع البي، عفوا مع البي، من البي غيمشي لهاد الرجل ديال الفولتمتر. والاكريغر اللي هو هذا غتمشي الرجل الاولى ديال هاد الموان ديال المكتف الران كاباسيتور، وغيمشي للكوندنساتور ديال الرجل ديال ستار كاباسيتور يعني بداية تشغيل المكتف. مفهوم هذا؟ قلنا هنا الفاز، هذا الشيء مزيان. الفاز غيدخل من هنا يخرج يمشي لاش الرجل ديال الامبيرمتر، من الرجل ديال الامبيرمتر غيمشي باتش بوطون باتش بوطون يعني بوطون بوسوار تورك عليه. من هنا غينزل واحد الخيط الاولاني غينزل هنا اللي هو مع الار، والخيط الثاني غيجي من الرجل ديال الامبيرمتر غيدخل باتش بوطون ستار، وغيمشي الرجل ديال ستار كاباسيتور يعني ديال المكتف. ومن هاد الرجل هادي غيخرج خيط وغيمشي لهاد سميتها لهاد الار. دابا الاكريغر هي هادي، غيجي لها خيط من هنايا ما غيمشي لهاد الرجل الموان ديال الكاباسيتور الاولى والثانيه، ومن هنا غيجي يخرج خيط غيجي لهنايا وغيجي لهاد البلاصه هادي باش بوطون ستار، وغيجي لهاد الرجل هادي، وفي نفس الوقت غيجي لهاد الرجل هادي هنايا. مفهوم هذا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد الحاجة الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش تابعين المسلسلات التافهة اللي فيها يعني 6 سنين أو 5 سنين كتضيع عليكم وقتكم. الإنسان ما تبقاوش تدخلوا ديك القنوات التافهة، هادوك القنوات التافهة راه كتضيع عليك وقتك، راه ما غتستافد حتى شي حاجة، وراك غادي وكتكبر شي نهار تلقى راسك ما دير والو، لا صنعة لا قراية لا لغات لا والو. لازم بعدوا من المسلسلات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أصدقائي، عذرا على التأخير لأنني كنت مشغولا في هذا الشهر وكان عندي الكثير من الأشغال. شكرا على المتابعة وشكرا على مشاهدة فيديوهاتي. Hola mis amigos, mis amigas, perdona el retraso, es que me tengo mucho trabajo este mes y estoy equipado. Muchas gracias por seguir y gracias por ver los videos. Hello my friends, excuse me for delay because I have a lot of work in this month and I am very busy.
Thank you very much for following, and thanks for watching the videos. Bonjour mes amis, excusez-moi pour le retard, tout simplement parce que j'avais beaucoup de travail dans ce mois-ci et j'étais beaucoup occupé. Merci pour la poursuite de mes vidéos et merci beaucoup pour vous tous.